الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد عليه أفضل الصلوات وأزكى التسليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الحفل الكريم، أيها الآباء، فضيلة الشيخ محمد رضا باقري وكيل المؤسسة ورئيس مدرسة الهدى، السادة الأكارم، الآباء الأفاضل، الأساتذة، هيئة التدريس، صديقي ومعيني المدير التربوي الأخ يوسف بن بوكرت الذي يشتغل وراء الستار دائما، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا كما تعلمون كلمتي دائما كلمة تقنية، لأن شغلي عملي عمل تقني. لكن قبل أن أبدأ تذكرت حديثا أو أثر الشيخ يصححني: من لا يشكر الناس لا يشكر الله، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وفي كل مرة، في كل حفل عشاء خيري أجد شخص دائما يقف بجانب المدرسة بعطائه وسخائه ومواقفه، فأشكر شكرا جزيلا الحاج حسنين على هذا الإكرام، لأنه تكرم علينا بكل الأكل، يعني عطاء وسخاء لهذه المدرسة. فشكرا للحاج حسنين شاطر كباب دونتاون، شكرا جزيلا على عطائك وسخائك. Je vais revenir à mon sujet. طبعا أنا حاولت وفكرت في الكلمة، لأن الكلام لا أريد أن أطيل كثيرا، لكن قسمت الكلمة إلى trois aspects ou trois étapes. الأول حول النظام التربوي والإداري لمدرسة الهدى، أين وصل؟ كيف هو؟ Quelle est l'organisation pédagogique et administrative, la qualité de l'organisation pédagogique et administrative de l'école الهدى. طبعا بدون وجدت بأنه أحسن طريقة لتقديم هذا الأمر هو الرجوع لأهل الاختصاص وأهل الذين يشرفون على المدارس الخاصة، وهي الوزارة، وزارة التربية والتعليم. الحمد لله أهنئكم أيها الآباء أنه للسنة الثالثة أو الرابعة نتحصل على ما يسمى بلا recommandation favorable. معناه النبي favorable معناه أنه الإشارة أنه نوعية يعني التنظيم التربوي ونوعية التنظيم الإداري لمدرسة الهدى ملائمة à tout point، يعني على كل المستويات لمتطلبات الوزارية. وهذا ما نراه، وحضرت لكم يعني ممكن c'est bon. Alors, vous voyez où il y a le cercle, la recommandation favorable du ministère, ça c'est de l'année passée، يعني الوزارة السنة الماضية تحصلنا على يعني الموافقة المبدئية والموافقة أو التزكية على ملف المدرسة، الجانب التربوي والجانب الإداري. ولما نتكلم عن الجانب الإداري أو الجانب التربوي فبسرعة بدون إطالة يتكلمون على 3 أو 4 عناصر، 3 ou 4 éléments dans l'organisation pédagogique et administrative. Alors au niveau
on voit que la commission constate que l'organisation pédagogique respecte en tout point, c'est très important, en tout point, يعني هي تحترم على كل المجالات. وتأكدوا أو أكد للآباء الأكارم أنه كل عمل يعمل في مدرسة الهدى وكل ملف وكل كتاب وكل ورقة تقدم إلا والوزارة على علم بما نقدمه لهؤلاء التلاميذ لأنها مسؤوليتهم. C'est leur responsabilité. Alors, en tout point, les exigences légales applicables, la routine au préscolaire est conforme aux orientations du programme de formation de l'école québécoise, يعني على مستوى الماترنال لأن هذا أمر مهم كثير لهم. Le calendrier scolaire répond à la réglementation بالرغم من أن الكالندري سكولير اللي هي الرزنامة السنوية عندنا دائما نوع من الإشكال مع الأعياد الدينية والأعياد المناسبات الدينية إلا أننا استطعنا أن نقدم رزنامة موافقة لكل متطلبات الوزارة. طبعا لا أريد أن أقرأ عليكم لأنه لا أريد أن أطيل بكل يعني بطريقة مختصرة en résumé que النظام التربوي والإداري لمدرسة الهدى موافق لكل متطلبات الوزارة على كل المستويات. La commission estime que le dossier déposé témoigne d'une organisation pédagogique qui respecte les encadrements légaux et de la qualité يعني انظروا الكلمة et de la qualité نوعية les ressources humaines لأنه كل أستاذ يشتغل في المدرسة ملفه على مستوى الوزارة على مستوى التجربة على مستوى الشهادات على مستوى كذا. فالوزارة تؤكد la qualité des ressources humaines qui veille à l'amélioration continue des services offerts aux élèves. سأحاول ألا أطيل. الآن إذا تكلمنا عن النتائج المدرسية عن مستوى المدرسي، طبعا هذا كلام لا أريد أن أدخل في التفاصيل، لكن سأقدم لكم نبذة على مستوى المدرسة، ليس كلام إنما من خلال نتائج التلاميذ، النتائج التي هي يعني نظرة عامة حول نتائج التلاميذ في المرحلة الثانية. إذن هذا التلاميذ بعض الصور للتلاميذ في الأقسام. نرى الأستاذ بالقاسم كأنه طبيب. Alors j'ai essayé de يعني حاولت أجمع النتائج يعني لما نقول لا réussite des élèves معناه 60 وزيادة. إذا التلميذ حصل على 60 معناه هي نسبة النجاح. إذا جمعت كل النتائج التلاميذ في الابتدائي من 60 إلى 100. كم عدد التلاميذ من 60 إلى 100؟ لاحظوا في مدرسة الهدى 90% كلهم ناجحين من 60 إلى 100 في الابتدائي. الآن تلاميذ ما بين 80 و100 معناه هذا اللي نعتبروهم يعني التلاميذ ليكسيلانس كي يعني يدوروا في مجال الامتياز. Je m'excuse pour ceux, je n'arrive pas à parler en français et en arabe en même temps, mais je vais parler plus en arabe et de temps à autre, je vais essayer de parler en français. Alors, de 80 à 100 من 80 إلى 100 عندنا 43%. لكن احنا الآن هنا نتكلم عن الفرنسي المهارة الأولى اللي هي القراءة. إذا 90% ناجحين في القراءة و43 ممتازين. 43 كم؟ معنا تقريبا 50 نصف المدرسة. 43%. ما راش نتكلموا على 2% أو 3% أو 4%.
المهارة الثانية هي الكتابة في الفرنسي 86%، ما بين 60 إلى 100 كلهم ناجحين، ما بين 80 إلى 100 41%. سأحاول أن أكون يعني سريع. المهارة الثالثة هي الشفهي، الفرنسية الشفهية يعني الكلام لغال 90% و41 ما بين 80 و100. الرياضيات، المهارة الأولى هي ما يسمى اللونجاج لو ريزونمون ماتيماتيك، يعني استعمال العقلية الرياضية لو ريزونمون ماتيماتيك 86% من 60 إلى 100. 44 ما بين 80 إلى 100، 44 ما بين 80 إلى 100. المهارة الثانية هي حل المشاكل الرياضية la résolution des problèmes mathématiques 90% و 45%. الآن الثانوي المهارة الأولى 75% ما بين 60 إلى 100 و 15% ما بين 80 إلى 100. 15% ما بين 80 إلى 100. يعني التلاميذ كل ما يكبروا يقل شوية العطاء تاعهم. المهارة الفرنسي المهارة الثانية الكتابة 95 40%. أنا نظن حتى أسرع الكل يرى يعني السبورة بشكل جيد اللي في الخلف. المهارة الثالثة الشفهي، هنا نسيت ما كتبتش يعني البورسنتاج معذرة. je vais m'abstenir pour ne pas dire autre chose que الآن سنتكلم عن قضية. طبعا هذه النتائج أنتم تعرفوا أنا لا أريد أن أتكلم يعني أمور تربوية، أنا فقط حبيت أعطي للآباء الكرام الذين يعني يدعمون مدرسة الهدى بأن المدرسة بخير وعلى خير، بخير وعلى خير، والدليل هو ما نراه من نتائج المدرسة. الآن بالنسبة للخرجات، فتمت عدة خرجات في المدرسة، سأسرع في هذا الأمر. تقريبا يعني المعدل 4 خرجات في السنة، خرجة في كل مرحلة 4 sorties par année. Alors il y avait une sortie, la première sortie c'était la cueillette des pommes يعني من أجل التفاح، قطف التفاح. في خرجة أيضا إلى أيسوت، وخرجة une sortie في أنثروبوليس، وكانت خرجة أخرى إلى centre des sciences مركز إلى جانب لا باتينوار، مشاو الأطفال لا باتينوار. إلى جانب أيضا مشوا مرة القسم السادس إلى مطعم شاطو كباب وعند الحاج حسنين، وأيضا السينما عدة مرات خرجات في السينما. الآن بالنسبة للنشاطات الدينية، طبعا أنا كان عندي إشكالية فقط في تحضير الملف، فعدة يعني حضرت يعني دي فيديو
يعني في الصلاة الشيخ يعني يلقي كلمة، وحضرت أيضا فيديو لبعض التلاميذ يقرؤون القرآن، لكن للأسف يعني كانت في إشكالية في قضية البرنامج، فأعتذر لكم. ربما أي واحد يطلب هذا البرنامج أنا أعطيه، ما في حتى إشكال. إنما أنا أذكر الإخوة الأكارم أنه أبنائنا وتلاميذنا يبدأون الصباح بالدعاء، ولديهم الصلاة في كل يوم تحت يعني إشراف وحضور دائم، إلا يعني بعض الأيام، لكن دائما بحضور فضيلة الشيخ الباقري. هذه الصلاة يعني تحسنت بشكل رائع. في كل يوم فيه درس أو أخلاقي، أو أحيانا الرد يعني الإجابة على أسئلة التلاميذ. بعض التلاميذ يسألون أمور فقهية الشيخ، فالشيخ يتكلم بالعربي وأنا أترجم، أو أحد الأساتذة، أو أحيانا طبعا من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أغتنم الفرصة لأشكر، وإن كان غير موجود، أشكر الأخ أمير يضغط إنيبالا، اللي كان حاضر نصف سنة وهو يأتي دائما للصلاة ويقدم مسابقة ويقدم يعني هدايا للتلاميذ. فإذا فترة الصلاة كانت من أروع ما يكون في هذه السنة. إلى جانب مسابقة القرآن الكريم، مسابقة أو حفل الغدير، حفل عيد الأضحى المبارك، حفل ميلاد الإمام علي عليه السلام الذي كان يوم الجمعة الماضي، حفل المتكلفات أو الذي كان في نفس اليوم مع حفل فاطمة الزهراء، ولادة فاطمة الزهراء عليه السلام. إلى جانب طبعا حرص كل الحاضرين الأساتذة الكرام والمراقبين على ضمان جو إسلامي داخل المدرسة. إلى جانب هذا النشاط الديني عندنا مسابقة الإملاء concours d'épellation et aussi on a fait l'atelier des métiers. هذه السنة جاءوا بعض المتخصصين أطباء وبعض المتخصصين قدموا أيضا للثانوي عرض sur la carrière, les carrières et les métiers. الآن بعد هذا العرض طبعا حاولت قدر الاستطاعة أعطيكم نظرة، لكن لا أوفي طبعا هذا الكلام كله أبدا معاذ الله إذا المدير المدرسة يقول هنا أن المدرسة هي في خلاص انتهى وصلنا. لا أبدا، في عدة نقائص وعدة أمور يجب أن يعني تصلح، لكن بتعاون الآباء وتعاون أيضا الأساتذة والإدارة وفضيلة الشيخ نستطيع أن نتجاوز هذه التحديات وهذه العقبات. الآن أنا أسأل الإخوة يعني لماذا هذا حفل العشاء الخيري؟ Pourquoi cette levée de fonds؟ يعني لماذا نجمع الأموال اليوم؟ طبعا راح سأترك فيما بعد الكلام الديني والكلام يعني الذي هو الأصل في العطاء والسخاء للحاج علي الشبلي فيما بعد، والشيخ تكلم فيما قبلي في هذا الأمر. إنما أنا أريد أن أقول لماذا سنوظف الأموال أين؟ Où est-ce qu'on va mettre cet argent qu'on va collecter aujourd'hui? Alors, on a trois objectifs. عندنا 3 أهداف. الهدف الأول كما تعلمون أن العام الماضي جمعنا 27,000 تقريبا 27,000 في حفل العشاء الخيري السابق. كل المبلغ مشى يعني وظفناه في إعادة النوافذ. On a réparé les fenêtres de l'école, de la bâtisse. Alors, الهدف الأول c'est terminer le paiement، لأنه 27,000
Le coût total était de 75 000 à peu près. 75 000, on a payé presque la moitié et il nous reste l'autre moitié. Alors الهدف الأول كل ما نجمعوه في هذا اليوم المبارك إن شاء الله، وأنا متأكد أننا راح نخرج اليوم بتقريبا 67,000، لأنه أرى أهل الخير في هذه القاعة. إذا جمعنا هذا المبلغ نصفه سيمشي للنوافذ. هذه النوافذ قبل، يعني أنا جمعت صورة واحدة ولا اثنين حتى أختصر. هذا خلال الأعمال pendant les travaux. الآن بعد الأعمال أو إتمام العمل. الأخ جواد القائم على المحاسبة وعلى الأموال يقول لي هذه السنة، يعني يعلمني بأنه استطعنا أن نقتصد ما يقارب كم الأخ جواد؟ à peu près, peut-être dans un mois, le dernier mois, on a économisé presque 1 000 $. Combien? 50%? 15%? C'est déjà la première année. 15%. Alors imaginez، يعني تخيلوا السنوات اللي تأتي فيما بعد. وهذا طبعا لم نكمل العمل لأنه فيه بعض الثغرات في البناء، لأنه النوافذ لوحدها ما تكفي، في أيضا بعض الثغرات، وفي أيضا يعني النافذة الكبيرة هذا اللي بالزجاج على المدرسة، أيضا هذه تشكل مشكلة على مستوى الحفاظ على الطاقة pour économiser l'énergie. الهدف الثاني هو rénover le gymnase, la cafétéria et les toilettes. هذا الهدف الثاني اللي حابين نوصله. الجيمناز حابين يعني نعمل إعادة ترميم للجيمناز. بعد ذلك لتواليت وخاصة يعني نتمنى أن أولادنا نصنع لهم بيت للوضوء، وهذا طبعا الشيخ يعني يحرص على الأمر هذا، أن نعمل مكان للوضوء pour les ablutions، لأنه الآن يتوضأوا داخل الحمامات، وهذه مشكلة على مستوى النظام ومشكلة أيضا على مستوى النظافة، فهذا أيضا مهم جدا للمدرسة. فطبعا عملنا يعني سوميسيون اللي هي تقريبا إذا وجدتم تقريبا 15,000 ما بين هذا فقط للجيمناز 15,000 طبعا، لأن لم نتحصل على الكافيتيريا وعلى التواليت بعد، لكن هذا سوميسيون الجيمناز تقريبا إعادة الجيمناز ككل مع التفاصيل الموجودة. طبعا هذه الأوراق أنا أعيد دائما في مثل هذه يعني الجلسات، اللي يريد ورقة يريد يرى هذه الأمور يأتي للمكتب ويطلب وسأعطيه هذه الأوراق. إذن هذه بالنسبة la soumission du gymnase. وهذا طبعا هدف qui me tient à cœur، يعني أنه المدرسة notre école يجب أن تخرج أو تدخل في عالم التكنولوجيا لا مودرن. فأول خطوة هي أننا ندخل الأقسام للتابلو انتراكتيف. فالآن حصلنا على تقريبا نقول 2 tableaux interactifs. Le premier c'était يعني كان بجهد وتعب الأخ انجينيري الموجود هنا، يعني اجتهد وقدم جهد وقدم كذا، فحصلنا على جزء نصف اشترينا التابلو انتراكتيف، mais on n'a pas acheté le tableau blanc. الثاني وعدني أحد الآباء، وعد بأنه سيقدم مبلغ لشراء
التابلو انتراكتيف لقسم واحد. ها عندنا 2 الآن، عندنا 2. بقى لنا تقريبا كم مدام أوراس؟ 6. بقى لنا 6 سبورات. فأنا متأكد اليوم نخرج بمبلغ لشراء لتابلو انتراكتيف. هذا اللي يعني الجزء الأول. طبعا أنا أعرف أن كلمة المدير دائما فيها تقنيات مملة وطويلة شوية، إنما أنا أكمل كلامي بشيء واحد فقط. إذا قلت لكم الله عز وجل في القرآن الكريم قال: فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. فورب السماء والأرض، الله عز وجل رب سبحانه من فوق السماوات يقسم، يقول: فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. يعني يقين، يعني في واحد يشك بأن الإنسان ينطق يتكلم يقول بأنه حق. من يقول لي يقسم على ماذا؟ يعني هذا سؤال فقط للكلام. سبقته آية يقول: وفي السماء رزقكم، وفي السماء رزقكم وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هذه الآية أذكركم بها لأنه أحيانا الإنسان يريد أن يعطي للمدرسة، يقول ربما ينقص لي من مالي، ربما كذا، ورب سبحانه يقول: فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما، يعني رزقك ما ينقصش أبدا، حتى وتعطي رزقك يزيد أكثر. يعني أنا قرأت المرة الفائتة حديث أنه الله عز وجل يربي الصدقة، يعني يزيدها أو يربيها، في رواية أخرى يربيها، يعني كأنه يزيدها للإنسان. فأنا أدعوكم اليوم أيها الآباء الأكارم، أيها الإخوة الأفاضل، أيها السادة الأفاضل، أن تدعموا مدرسة الهدى. وكما يقول للشيخ دائما ونتحدث في الهاتف: الأشخاص تزول والمؤسسات تبقى. الأشخاص تزول والمؤسسات تبقى. فأرجو أننا اليوم نخرج يعني بالمبلغ الكامل لدعم مدرسة الهدى ونحقق هذه الأهداف الثلاثة. أشكركم شكرا جزيلا على حسن استماعكم وعلى صبركم معي خلال هذه الدقائق، وشكرا جزيلا. الله يجزيكم الف خير.